السلام عليكم، مرحبا بكم. واش رايك اليوم جبت لكم واحد الوصفه هايله بالبزاف. كنتي عروسه جديده وحبيتي توري شطارتك، ولا خدامه وما عندكش الوقت ديري بزاف انواع ديال الكاطو، اليوم ان شاء الله جبت لك وصفه تخرج عليك. هي صابلي بالزيت. الوصفه جد سهله بسيطه اقتصاديه بلوز امبورطون بمقادير مضبوطه، وعلى بالي باللي حتخرج عليك وحديريها وتفرحي بها وحديري بها بنفس العجينه، حديري بزاف انواع ديال الكاطو. حبيتي تشوفي هاد لاباط كيفاش نخدمها والانواع اللي حنديرهم، تبعوني وتشوفوا كاع المراحل والمقادير اللي حنخدم بهم في هاد الوصفه ديالنا. كما راكم تشوفوا هاد الحلويات ديالي ولا لي صابلي اللي حنخدمهم بالزيت اليوم فريمون حلوه اقتصاديه والمقادير ما تكلفش بزاف. دونك في هاد الوصفه ديالنا نسحق زوج حبات بيض، دونك دو زو. كيما نسحق تاني كيس خميره كيميائيه، ان ساشي دو لوفر شيميك، ان ساشي دو سكر فاني، دونك كيس سكر الفانيليا. كيما نسحق تاني كاس مايزينا ولا نشا، دونك ان فير دو مايزينا، ان فير دو سكر غلاس ولا كاس ديال السكر الناعم، كاس ديال الزيت، un verre d'huile de tournesol que j'ai utilisé et 3 verres de farine. تلت كيسان ديال الفرينه. معليا غير باش نبداو الوصفه ديال اليوم، تبعوني وتشوفوا كيفاش حنخدمها. نجيب اناء يكون كبير نحط فيه البيض، دونك je mets les œufs en premier avec le sucre glace ولا السكر الناعم، ونزيد لو سكر فاني. دوك معليا غير باش نخلط كاع هاد المكونات. تقدروا تخلطوا بالخلاط الكهربائي ولا اللي تعجن لكم تاني لي بات. تقدروا تخلطوا بالفوي تاني، هذا كان فوي. اي كيما تقدروا تخدموا تاني باسهل طريقه، هي السهله كاع يديك فيهم، اي تخلطوا بيديكم. moi je préfère de mélanger avec les mains. Comme ça, je peux savoir la texture, comment elle est. هكذا تقعدوا غير تخلطوا هكذا حتى وين هذاك السكر يتخلط لكم بيان مع البيض، jusqu'à que les œufs se soient bien mélangés avec le sucre. Et maintenant, je rajoute l'huile. Donc نزيد هذاك الزيت ديالي. نفس الشيء نخلط كاع هاد المكونات ديالي حتى وين تنسجم. هكذا من بعد ما انسجمت لي كاع يتيك هذيك الزيت مع كامل الخليط ديالي، انا ماليه غير باش نجيب هذيك لا مايزينا ولا النشا et je les rajoute dedans avec le sucre, avec la levure chimique مع الخميره الكيميائيه ديالي، ونخلط. et quand je mélange juste avec les bouts de doigts, donc c'est plus facile. خلطوا غير بالاطراف الاصابع ديالكم هكذا. ميمطون ما تعجنوش. دوك انا معليه غير باش نزيد هذيك الفرينه كاس بكاس هكذا. et je rajoute la farine, un verre à la fois. et en même temps je mélange. الكاس تاني دوك نزيد غير بشويه هذاك الكاس الثالث. donc le troisième verre je le rajoute un peu à la fois. en même temps j'enlève tout ce qui est sur le côté de mon récipient. هكذا نحي كاع واش كان لاصق لي على اطراف ديال الاناء ديالي. جو بريفير نزيد غير بشويه
reste de la farine. هكذا كملت كاع الفرينه ديالي. نخلطها كاعيتك هكذا. قلت لكم ما نعجنوش لاباط ديالنا، العجينه ديالنا جامي نعجنوها سنا تخرج لكم معجنه وكيطيب لكم الاشكال ديالهم كاع يروحوا لكم. دونك دو بريفيرونس غير هكذا بيديكم بالاطراف الاصابع تلموها و ميم طون تخرج لكم بزاف شابه. كما راكم تشوفوا العجينه ديالي حطيتها داخل الكيس الغذائي. Donc je l'ai mis dans un sachet alimentaire et j'ai préparé les moules que je vais avoir besoin aussi pour préparer toutes les sortes de mes gâteaux. Donc زدتني خدمت وجدت كل انواع الطوابع ديالي اللي حنخدم بهم الحلويات ديالي. دونك انا هنا ماليه غير باش نقسم نجيب طرف ديال العجينه، نجيب ورق الزبده. Donc je ramène un papier cuisson. Vous pouvez l'étaler à l'aide de la farine aussi, mais moi je préfère avec le papier cuisson, comme ça elle va pas absorber encore plus de farine. Donc انا هنايا نستخدم ورق الزبده هكذا باش ما تزيدش الزيت تشرب لي ثاني الفرينه. دونك دو بريفيرونس غير هكذا نخدمها. ميم اذا قعدت لي ولا شاطت لي العجينه ما تكونش ما تفسدليش وترجع لي يابسه. دونك هكذا جيتال لا فارين لا بات باردون. Donc je l'étale finement entre 3 à 5 mm maximum. هكذا نحلها رقيقه من 3 حتى ل 5 سنتيمتر على الاكثر، باسكو عندها الخميره الكيميائيه حتزيد تطلع لي في الطياب. دونك مانيش حابه تكون خشينه هكذا. ونحي الورقه الفوقانيه كما راكم تشوفوا. انا الشكل الاول ديالي اللي حنخدم به هما هاد لي بياس مونطي. دونك نسحق ثلاث دي مول بثلاث اصناف بثلاث 3 tailles différentes. Comme ça je vais faire un sur l'autre. La première elle sera pas trouée. الاولى ما تكونش متقوبه. الثانيه نفس الشيء ما حاش تكون متقوبه. والثالثه حتقبوها حيكون عندها الثقبه الوسطانيه ونحنديروا لها المعجون كما تشوفوا عندها ان بتي كور في الوسط. نزيد نخدم ثاني نكمل كاع هذا النوع ديال العجينه ديالي. دونك هذا النوع الاول سي لي بياس مونطي. النوع الثاني اللي حنخدمه معاكم هو على شكل دي تارتليت هكذا ونعمرهم من الداخل بالكاوكاو. دونك انايا نجيب هكذا ونحيه بشكل دائري. دونك انا ما نخدموش لداخل، نخاف كي يطيب لي يعاود يهبط لي كاع هذيك. دونك انا ماليه نحكم غير على الوجه الفوقاني الكؤوس يكونوا مدورين ونجيب ندير لها هكذا وتاخذ لي لا فورم ديال لي تارتليت ولا لي مول ديالنا وحيخرجوا لي على شكل كؤوس هكذا ونحطهم يطيبوا على نفس الشيء. نكمل كاع الحبات ديالي. دوك معليا غير باش نزيد نجيب تاني كاس هكذا نقطعهم دوائر. هادو حنخدمهم بالشوكولا. النوع الرابع ديالي كما راكم تشوفوا النوع الرابع ديالنا اللي حنديروه دونك سو فورم دون فاي او بيان ان لارم هكذا على شكل الورقه ولا على شكل الدمعه، كل واحد كيفاش يسمي هذا الطابع ديالنا.
دونك تقدروا ديروهم كاع هكذا. دوك انا نجيب باش نقشو جوست افيك لا بانس هكذا، ونحكم نقش غير لو كوتي هكذا، لان النصف الاخر راني رايحه. من بعد نديكوريه من بعد ما يطيب هكذا. toujours à l'aide d'un couteau j'enlève ma pâte comme ça va pas. هكذا كما راكم تشوفوا خرجت بزاف شابه. دونك انا كما حنلصقهم للزوج، دونك وحده حندير لها النقاش نقشها et la deuxième c'est pas la peine parce que je vais coller deux. Donc la façade je vais utiliser la pince pour la décorer et la deuxième, la base, je vais pas avoir besoin de la décorer. De la même façon. النوع الخامس ثاني اللي حنخدمو بنفس العجينه هو ديال لي سيجار ولا ديال الكفريت، كل واحد كيفاش يحقوا. دونك هكذا حنقطعهم اطوال غير هكذا بنفس الشيء. هادو كل زوج حنزيد نلصقهم. دونك chaque deux pièces je vais les coller avec la confiture. On essaye de faire un nombre pair. والنوع الاخر ديالي اللي حنخدمو معاكم واللي هو السادس، نجيب لي بول ديالي مع المول ديال المعمول. كيما على بالكم باللي هاد لاباط فيها لا مايزينا ولا النشا، دونك حتخرج لي بزاف خفيفه. دونك انا ما عليا غير باش ندير لها هكذا، نحي الزايد غير هكذا ونحيها هكذا كما راكم تشوفوا فيها. نزيد نكمل لو غيست ديال العجينه ديالي. دونك انا ما عليا غير باش نحطهم يطيبوا لي على 160 ماكسيموم 180 درجه على حسب الفرن ديالكم. دونك لا كويسون c'est entre 160 et 180 degrés, donc à feu vraiment bas. Et je vais les laisser cuire entre 5 jusqu'à 7 minutes parce que c'est des... la pâte elle est fine, donc c'est vite à cuire. Donc من 5 حتى ل 7 دقائق وراهم رايحين يطيبوا لي. دونك انا ما عليا غير باش نخليكم غير باش نشوفهم ولات لا كولور ديالهم بدات تولي دوغي ولا ذهبيه، نجبدهم من الفرن ديالي ويبقى لي غير التزيين هكذا. من بعد ما طابوا لي كاع الحلويات ديالي، دوك انايا ما بقى لي غير باش نزينهم. دونك انا في التزيين كنت خدمت هاد الكاوكاو. دونك سي دي كاكاوات كو جي ديجا غريي اي مولو غروسييرمون. دونك حمصتهم ورحيتهم هكذا خشين، زدت لهم شويه قرفه، دونك ان بو دو كانيل اي دو ميل، وزدت لهم العسل. دونك انا ما نجيب غير هاد لي كيسات ديالي كيما راكم تشوفوا طيابهم جاتني الشباب. دونك انا ما عليا غير باش ندخل لي كوتي هكذا داخل لا كونفيتور هكذا باش تجيني الحواف تاعها كاع شابين، وندخلهم داخل الكاوكاو اللي كنت صفيتو الرقيق يا عيتيك نديرو مع الطرف هكذا باش الحواف تاعها يجوني شابين. دونك انا ما عليا غير باش نعمرها بهاد الكاوكاو في داخل. قلت لكم حلويات اقتصاديه وشابه تزينوا بهم القعدات ديالكم وفي رمضان تاني ولا في العيد غتحطوهم بزاف شابين. وما تنساوش بنفس العجينه خدمت كاع هاد الحلويات ديالي هكذا كما راكم تشوفوا. هذه الاولى مزيان غير باش نجيب هاد لي بياس مونتي ديالي ونديرهم تاني كيف ندير لهم المعجون
نجيب هاد الوسطانيه، ما نديرلهمش بزاف سينو راح يخرج لي على لي كوتي. دونك جو بريفير غير ندير لهم غير شويه قسم ما يلصقوا. دونك جو ميت لا كونفيتور كوم سا juste un peu comme ça ressort pas sur les côtés. Je prends la dernière aussi comme ça. Comme vous voyez, c'est les pièces montées. Et maintenant, je ramène un peu. Vous pouvez rajouter du colorant rouge si vous voulez aussi, pour avoir une belle couleur. Et à la fin, je vais les décorer avec des traits de chocolat. Je continue le reste de mes pâtisseries dans la vidéo. ونفس الشيء نزيد هاد الاوراق تاني نزيد نلصقهم بلا كونفيتور غير هكذا. en même temps les côtés نوسخهم غير هكذا شويه، نزيد ندير لهم غير شويه ديال لا كونفيتور تاني هكذا، ونجيب ندخلهم في هذاك الكاوكاو ديالي. غير هكذا كيما راكم تشوفوا. نزيد نفس الشيء هاد الحلوى ديال الكفريت تاني ولا لي سيجار ديالنا تاني نلصقهم كاعيتيك بلا كونفيتور. دوك نجيب الشوكولا ونقعد نكمل التزيين ديال الحلوى. هذا النوع من بعد ما لصقتهم كاعيتيك بالمعجون، دونك je les ai collés tous deux à deux avec de la confiture. Je mets que la moitié dans la confiture. نحط غير النص داخل المعجون. ونجيب جوز الهند ولا لا نوات كوكو كيما تقدروا تقعدوا دائما تستخدموا الكاوكاو تاني هكذا وتحطوهم لداخل هكذا كيما راكم تشوفوا. ونزيد نكمل لو ريست ديال الحلوى ديالي. وهذا النوع كيما قلت لكم كيما ديال المعمول. دوك نجيب غير لو سكر غلاس وندير له هكذا غير شويه برك هكذا من الفوق باش نعطوا له وجه يكون شباب. وهذا النوع الاخير كيما راكم تشوفوا النوع الاخير ديال لي بسكوي ديالنا صابلي حنزينو بالشوكولا. انا عندي هذا النوع ديال لي مول اللي يتباعوا في المحلات، نجيب نعمرهم بالشوكولاته ديالي غير هكذا ونخليهم يبردوا لي ويتجمدوا لي، ومن بعد نلصقهم على الحبيبات ديالي. Comme vous voyez, je vais remplir ces moules là avec le chocolat. Vous pouvez utiliser le chocolat noir, chocolat au lait. غير هكذا تقدروا ديروا اي نوع من الشوكولاته تحبوا، الشوكولاته البيضاء، السوداء، الحليب. دونك هذاك الشيء يقعد اختياري. دونك انا نعمرهم كيما راكم تشوفوا هكذا، نخليهم يبردوا لي تماما وييبسوا لي، من بعد نحيهم ونلصقهم على لي بسكوي ديالي. دونك انا معليا شفتوا هادوك الحلوات ديالي اللي درتهم. دونك بقات لي شويه شوكولا درتها داخل ان بتي كورني. دونك الشوكولاته ديالي درتها داخل كورني ولا حبوش ديال جيب حلواني هكذا صغير، ونجيب نزين الحلوى ديالي غير هكذا. نفس الشيء لهادوما لي بياس مونتي ديالي.
وانا هاد لي في ديالي هاد لا بارتي اللي ما ديسنيتهاش نزيد نمد لها ان بو ديسان تاني على شكل اس، غير هكذا ولا اسهل. قلت لكم بزوج حبات بيض ديروا بزاف انواع ديال لي صابلي ديالكم. ونفس الشيء لهادوما حندير لهم غير هكذا خطوط على الطرف كيما راكم تشوفوا. الحلوه ديالنا كملتهم حطيتهم في البلاطو، خرجوا بزاف روعه هايلين. قلت لكم هذا البلاطو الاول، سينو درت نفس البلاطو كوم دوزيام بلاطو. دونك كيما راكم تشوفوا دقيقه تكملوهم، التزيين خفيف شباب هايل. تاع الشوكولا هامليك خرجوا لي هنايا بالشوكولا، زدت لهم شويه لونا كريم الفوقه باش يمدلي، ولا الملمع باش يمدلي وجه شباب للشوكولا ديالي. سينو هايلين يقرمشوا مفتين فريمون، سي دي سابلي وعليهم الكلام فريمون. واش نقول لكم، سيوهم وتشوفوا بلي ما تزيدوش تعاودوا ديروا 1000 سورت ديال لي غاتو بنفس العجينه، تخدموا كل شيء وتتهناو على جهه. ما عليكم غير باش ديروا لي انجام. اللي ما راهوش ابوني يابوني، ومع وصفه جديده ان شاء الله. بقاو على خير.